لو تيب تابلو اللي مش حاول نفهموه. لو تيب تابلو هو متكون من بليزيور كاز. علاش عملناهم البليزيور كاز هذوما؟ باش نحطوا في كل وحدة منهم فالور. مثلا باش نفهموا الحكاية، دونك نحب أنا جو ميموريزي لي نون دو تخوا زيلاف. به، سهل الحكاية على الآخر. نجيب تروا فاريابل. اكس ان نحط فيها الاسم الأولاني، اكس دو نحط فيها الاسم الثاني، اكس تخوا نحط فيها اكس الثالث، النون الثالث. دونك مي كان نحب جو ميموريزي لي نون دو توت لا كلاس، شنو باش يصير وقت؟ دونك باش تكون برشا الحكاية، 40 تلميذ، نعمل اكس ان اكس دو. دونك لي فاريابل ملزمهمش يكونوا هكاك 40 50 فاريابل، ما تصيرش الحكاية. دونك شنو باش نعمل وقتها؟ دونك وقتها نخمو في في ستركتور جديدة اللي هي تابلو. دونك التابلو هذا جا باش ينظم لي زيليمون اللي هما دو ميم تيب. بالنسبة للبروجرام احنا باش نقراو التابلو نيمباي اللي هو يهز ان سول تيب، كسوا في الالغوريثم ولا في البيتون. دونك في الالغوريثم بار ديفو عندنا ان سول تيب. في البيتون زاد كيف كيف باش نحاولوا نطبروا الالغوريثم باش نقولوا نخدموا ان تابلو دو ميم تيب. كيفاش نعبيو ان تابلو؟ دونك لاكسيون، دونك باش نعبيو احنا كاز نتاع تابلو لازمنا نقولوا لير تي دو ان. بعد باش نعبي كاز واحدة أخرى باش نقول لير تي دو دو. لاكسيون هنا فما لاكسيون دو ريبيتيسيون، وعملنا مرة فات الفيديو على البوكل اللي كي بيرمي دو ريبيتي لي زاكسيون. دونك اللي هي لا بوكل بور. دونك كان عندي ان إلاف، دونك لازم ناخذ النومبر نتاع لي باش نفهمو، وبعد نقول pour i de 0 à n moins 1. خاطر احنا التابلو اول كاز فيه هي تبدا من 0. دونك اسم التابلو اخترناه يكون اسمه نون دو اي، كيما في الشين دو كاركتير باش نكسيديو اي كاز ولا حكايه. دونك نجو بالكروشي. دونك لير نون دو اي اش باش يصير؟ وقت الاي ايكال 0 دونك لير نون دو 0. وقت الاي ايكال 1 lire nom de 1 égale 2 lire nom de 2 etc. حتى نوصلوا لآخر التابلو. التابلو جينيرالمون نعبيوه بالبوكل بور، خاطر الريبيتيسيون مش تكون نفسها السيزي نتاع لي كاز نتاعنا. دونك كي نحكيو على تابلو نحكيو على ديكلاراسيون دو تابلو. دونك في الالغوريثم كيفاش نديكلاريو ان تابلو؟ نجي نقول مثلا في الاكزامبل هذا لوبجي نتاعنا شنو اسمه؟ اسمه نون، سميناه نون احنا تابلو. دونك التيب نتاعو شنو هو؟ نقولوا ان تابلو دو. لازمني نقول قداش لازمني نحط عدد، ما نحطش كيك فارغه. دونك 40 شان، التابلو فيه 40 شان. دونك هنا شنو باش يصير؟ باش نحضروا 40 شان دو كاركتر. Donc, un tableau, حسب ما فهمنا من l'exercice الثاني, est une structure composée qui a pour rôle de stocker les données de même type. نأكد عليها الكلمة هذه de même type. عندنا deux façons de déclarer un tableau. في l'algorithme bien sûr. خاطر في البيتون ما نديكلاريوش. نقولوا النون دو تابلو وبعد نسميو كيما عملنا تو التابلو فيه 40 شان 40 اونتيي. اكزومبل كيما عملنا تو دونك تي تابلو نحطو 100 اونتي، ونقول راهو تابلو، ونقول قداش الماكس نتاعو، ونقول باش مع التيب نتاعو. باه دونك فما دوزيام ميثود اني نصنع ان نوفو تيب. نجي نقول النوم تاع التيب راهو كذا، نعمل تابلو جديد بخلاف تي ديو باش نعمل ان تي دي ان تي. النوم تاع التيب جديد ونقول راهو التابلو فيه كذا وكذا. اكزومبل باش تفهموني. دونك باك، سميت انا باك، فماش تيب اسمه باك في الانفورماتيك. دونك تابلو فيه ماكسيموم 100 اونتي. يولي عندي الحق
في التي ديو نقول تي دو تيب باك. صنعت ان نوفو تيب اسمه باك، نسميه كيما نحب نوفو تيب، جوست نقول شنو في وسط باش يفهم. هذا بيان سور نحكي في الالغوريتم، هو راهو حتى في البيتون فما حكاية مش نحكوا عليها. باهي التابلو في البيتون هو il nécessite l'importation نتاع البيبليوتيك NumPy. هذا NumPy البيبليوتيك اللي تستعمل التابلو دو ميم تيب. دونك ندخل نعمل from NumPy import étoile باش نجيبو كل شيء من NumPy، وباش نعمل انيسياليزاسيون في التابلو ما هو باش يفهموا شنو هو التاي مثلا باش يفهم شنو هي. دونك جوست نقولو هنا زيروس 100 معناتها الماكس نتاعو 100 والمعبي بلي زونتي. انا باش نعبيو تابلو. دونك from numpy import t égale 0 n نتصرف فيه 5 ولا خلي 10 باش تفهموا انتم كيفاش. for i in range 5 t de i égale input. ما في الالغوريثم نكتبو لير t de i في البيتون نكتبو t de i égale input، خاطر الانبوت هي اللي تدخل دونك ليليمون. عملت بلس str دو i باش ديما نشوف str ما قلنا تحول لشاند كاركتير، والاي هنا دو تيب اونتي. الاي هي مثلا باش تاخذ صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، دونك باش يفيشي لي كل مرة باش يفيشي لي حنا فانا بوزيسيون. دونك هنا شفتوك الاي هذيك هي الزيرو اللي تشوف فيها هنا. دونك دوني ليليمون الاولاني دونك دوني ليليمون الاول، دوني ليليمون الثاني الثالث الرابع. دونك هنا افيشام دونك 12 16 8 9 11. شفتوهم الخمسة صفار الاخرانيين هذوما، خاطر هنا قلت له ريزيرفي لي 10 وبعد في الافيشاج قلت له افيشي لي 5 اليمون كهو، دونك يقعدوا 5 0 هكاك، خاطر حنا مريزرفين 10. دونك وانا حاجتي انا باش نعبي كان 5. واضحة العملية. دونك الفور ان رانج نذكر كي دونك عملنا الاندونتاسيون هذايا باش يتعاود دونك من صفر حتى خمسة مرات. دونك باش يقعد كل مرة يطلب دوني انا ليمون دوني ليمون وحنا نعبيو لي ليمون نحطوه احنا نعملو سيزي، هو يحطو في الكاز ويتعدى للكاز اللي من بعدها. دونك تابلو مهمته يخزن بليزيور éléments de même type. Donc خلينا exercice نحاولو نحلموه. Donc on va écrire un programme qui permet de remplir un tableau par un nom. تابلو اسمه نون الاولاني، التابلو الثاني فيه لي مويان تاع لي زيليف هذوما، بعد باش نافيشيو كل اسم مقابلو سا مويان. دونك نعبيو التابلو الاولاني بار لي نون، التابلو الثاني بار لي مويان، والتابلو الثالث والافيشاج عندي دو تابلو كو باش يكون نون وراه ديريكت المويان نتاعو. دونك سولا نسيسيت ان ندخلو اول حاجه الان، نعملو ندخلو الان دونك فروم نيمباي كالعادة. عملنا ريزيرفاسيون نتاع دو تابلو، موي تابلو اسمه موي حطيت فيه 40 فلوت ريال معناتها فلوت، نو زيروس كالعادة 40 استير 20 كان فهمكم علاش هذيكا. وبعد كده الان باش ندخلو لو نومبر ديليف، قلنا فور اي رانج ان نون دو اي ايكال انبوت دوني نو، فور اي رانج ان مرة أخرى نعاودو مرتين نقولو فور اي رانج، كل تابلو نعبيوه بالفور نتاعو. ندخل المويان بالفلوت خاطر هذا تيب ريال، بعد فور اي رانج ان نومبر ديزيلاف
print nom de i, deux points, moyenne de i. Mais, alors l'exercice. Donc, قلنا from numpy import moins 0 40 float. donc هذه مش نقول لكم علاش عملناها. البيتون اذا كان ما تعملوش كان نعمل له هكا. دونك باش تقولوا 40 ريال و 40 استير اللي هي شان كاركتير، وتخليه تقول انبوت دوني نومبر ديليف، يعطيك نومبر ديليف، يعبي تابلو نتاع لي زيليف ويعبي تابلو نتاع لي موين. باش نقولوا فيش باش نجرب واش تعمل ترى الحكايه. لين كات نقصنا زايدنا بارونتيز. باهي نوني نومبر ديليف نقول 3 يزي نطولش على روحي. وليد عزيز مهدي. دونك المايل الأولاني 11، الثاني 13، والأخراني 15. باهي اش باش يصير؟ دونك هنا يكتب فاضل يكتب لي وليد، يكتب لي الدبليو هو مقابل الأونز. هنا عملها بالفيجيل خاطر ريال. ما يكتبش وليد اون برانسيب، يكتب وليد. علاش ما يكتبش الحروف كاملين؟ خاطر هنا خلينا استير بار ديفو يافيشي يعتبرها تيب كاركتير ماهيش تيب شان كاركتير. باش نوضح له اللي هي تيب شان كاركتير، نجي هنا نعمل فيرجول 20 نقصد بها راني الأسامي باش نفيشيهم على 20 كاركتير. نعاودو نجربو. دونك زوزيزي مهدي وعزيز 12 14. دونك اوكي افيشي مهدي 12 وعزيز 14. Merci pour votre attention.